انت عارف ان انا بنزل اجازه شهرين، بدوس شهر في مصر وبدوس تقريبا شهر او 20 يوم او 15 يوم على حسب المده في المغرب. يعني يعتبر نص الوقت في مصر والنص التاني في المغرب. التجربه الاولى جت عن طريق الصديق ليا، هو كان دايز معايا في الخدمه، تمام؟ في مغربي تمام. كان معايا في الخدمه في السعوديه، تمام. قلت لك انت اول مره تدخل المغرب، قلت لي لا. قلت لك كم مره ولا دي كم مره ليك؟ قلت لي 6 مرات في 6 سنين. مظبوط. صح كده؟ صحيح. طب انت عندك ليك حد هنا؟ لا. كازابلانكا. كازابلانكا، الرباط، مراكش، السويرة، ست فاطمة، أوريكا، أجادير، السعيدية، وجدة، العيون، الصحراء، الشمال، تطوان، طنجة، شفشاو، مصري دخل المغرب 6 مرات. قلت له شنو كدير؟ ما كان دير ويلو. قلت له يعني انت بتيجي وبتمشي وسلام عليكم وعليكم السلام؟ قال لي هتصدقني لو جيت قلت لك ان انا 6 سنين كل سنه بدخل المغرب؟ وقال لي كذا بلان كده، كذا كلام، وانا حاولت اصدقه بس انا ما عرفت. انا قلت له لا استنى، هنوقف، هنفتح كاميرا، هنشارك الناس معانا، والكلام اللي انتوا هتسمعوه معايا نصدقه ولا ما نصدقوش. اتفقنا؟ اجي يا مصيبه، اجي بس يا احمد، اجي بس يا احمد، وكمان 6 سنين. اجي ماشي يا عم. حلوه. دلوقتي احنا هنخش في الموضوع عشان الناس ما تزهقش مننا. عايز اعرفكم بعلي، مصري عايش في السعوديه. انت بتشتغل ايه في السعوديه؟ محاسب. تمام. وصعيدي. منين من الصعيد؟ الاقصر. بلدنا بلد سواح يا واد انت. تحياتي لاهل الصعيد اللي انا منها، وشرف اللي انا منها. اكيد تسلم. بس هي الفكره ان انت عايش في الاقصر، عايش في الصعيد. ايوه. لا انا ابويا صعيدي، وانا من اب صعيدي وصعيدي، لكن انا ما عشتش في الصعيد، انا عشت ميشن في العاصمه في القاهره. بس هي دي الفرق يعني. ولكن من اصول صعيديه. من اصول صعيديه. وده شرف لينا. لا ده شرف لاي حد مصري طبعا. اكيد طبعا. هندخل في الموضوع. انا هقول لكم اللي انا سمعته ووقفته عنده. انا دلوقتي سالتك، قلت لك انت اول مره تدخل المغرب؟ قلت لي لا. قلت لك كم مره ولا دي كم مره ليك؟ قلت لي 6 مرات في 6 سنين. مظبوط. صح كده؟ صحيح. طب انت ليك حد هنا؟ لا. يعني مالكش انت بتيجي يعني؟ طب عندك شغل، عندك صحاب بتقابلهم؟ يعني اتكونت الصحاب في ال6 سنين. خلال الفتره دي. مع شباب ولا بنات؟ طيب شباب. ما هي القرعه دي شباب. المهم يكونوا رجاله زي ما اي بلد. انا ما بخافش وهم عارفين، وما بحشمش في اي بلد، فيه الكويس وفيه الوحش. من ولاد بلادك مش من ولاد بلادك هتلاقي كده وهتلاقي كده. صح كده؟ صح. طب انا عايز اعرف انت 6 سنين 6 مرات بتدخل المغرب بتعمل ايه؟ انا هقول لك بكل صراحه نعلي صوتنا. تمام. ايوه. انت مش هتصدق. انا شغال في السعوديه، وانت عارف طبيعه شغل السعوديه، تمام. الغربه والشغل والخدمه، وما كانش الاجازات ولا الكلام ده، تمام. انت عارف ان انا بنزل اجازه شهرين، بدوس شهر في مصر وبدوس تقريبا شهر او 20 يوم او 15 يوم على حسب المده في المغرب. يعني يعتبر نص الوقت في مصر والنص التاني في المغرب. معلش والله على فكره، بص انا هقول لك على حاجه. ما تفتكرش ان انا باصص لك كده اللي هو يعني انا والله دي حاجه مفرحاني. يعني دي حاجه تفرحني ان حد من ولاد بلادي طبعا ان يعني يجي المغرب بالذات دي، يبقى اكيد هو حاببها. ما هو اكيد انا مش هخش بلد كتير غير لما انا حابب البلد دي. صح ولا انا بتهيألي؟ فانا بستغربك انت بتقول لي انا ما اعرفش حد وحتى ماليش خدمه هنا، واخر كلام ليك بتقول لي انا ليا مش عارف كام صديق. لا كام شهر. بقضي النص هنا وهنا، النص هنا والنص هنا. فاديني يعني اقنعني. يعني انا ممكن اقول لك مين ما يعشقش المغرب، مين اللي ما يعشقش المغرب. طب وضح لي اكتر. اوضح لك اكتر، تمام.
لما بدات اروح واسافر مثلا تمام اخترت المغرب. طبعا الاول بالسماع تمام. يعني، والتجربه الاولى جت عن طريق الصديق ليا، هو كان دايز معايا في الخدمه تمام. في مغربي تمام. كان معايا في الخدمه في السعوديه تمام. تمام. هو اول واحد دخلني البلد. عمل لي استضافه وكده تمام. وكان هو من اجادير سوق الشروح، وتحيه تحياتي لاهل الجنوب كاملين تمام. فمن خلال التجربه دي، اول تجربه عشتها في المغرب صراحه، عشقت حاجه اسمها المغرب. يعني المغرب فيه حاجات كتيره صراحه، كطباع، كصفات، كسحر الطبيعه، سحر الطبيعه الجاذب في المغرب. والله مش انا الواحد اللي بقول والله العظيم، اقسم بديني وحياة بنتي، انا اول مره دابه اشوف علي. اكيد. انا بقسم بديني، اقسم بالله، اول مره في حياتي اشوف علي. انا ما اعرفش علي، وطبعا انا شرفت ان انا عرفتك يعني. اكيد ده شرف ليا. مش هقطعك، كمل. اشجيني. لا فبدات مره صراحه اتشد للبلد دي. انا باخدها من شمالها لجنوبها لغربها. في الاجازه الواحده؟ في الاجازه الواحده. يعني انت لو دخلت مثلا كازابلانكا، لا انت لما بتخش كل سنه بتروح نفس الاماكن؟ بروح ومرات مثلا لو انا اكتشفت مدينه اخرى انا ما زرتهاش بزورها. الله عليك. يعني تقريبا المغرب كامل ان شاء الله اكون زرته تقريبا الى حد ما. انت يعني انا اللي واضح لي ان انت عارف كلمات من المغرب. اكيد اخويا. اكيد اخويا. طب انا هقول لك، ان تعرف ان اسرع ناس يهدروا بالدارجه هم الصعايده؟ اللي عايشين في الصعيد، عشان الناس هتطلع عليا. صحيح. اللي عايشين في الصعيد اسرع ناس يهدروا الدارجه. قريبين شويه في لا يعني مثلا بيقولوا الجيم، بيقولوا القاف. صحيح. اللي هي يعتبر الاصول في كل كلمه، يعني انت فاهم، مش زي مثلا تعالى اقول لك، مش هقول لك يعني بالقاف المرقق. احنا بالتفخيم، فالتفخيم شغال في المغرب، يعني احنا بنفخم الجيم. تمام. تعطيش. لا تفخمها كده، الجيم جمال. دي اسمها تعطيش في اللغه العربيه. ما نعرفش الجيم. الجيم المعطشه. لا مفخمه. انا مش يعني انا مش هدوس في الحوار برضو، عشان انا مش خريج تربيه عربيه. ما اعرفش. طب اشجيني يعني مثلا عرفني كده في السريع، حافظ المدن اللي انت دخلتها مثلا؟ اكيد. طب واحده كده وقول لي اساميها بالزربه. كازابلانكا، الرباط، مراكش، السويره، ست فاطمه، اوريكا، اجادير، السعيديه، وجده، العيون في الصحراء، الشمال تطوان، طنجه، شفشاون، مرتيل. انت تعرف ان شفشاون ما بين الشمال والشرق؟ تمام. كم هي شفشاون قريبه، ما تعرفلهاش هي فين، بس هي لك في شفشاون المدينه الزرقاء. المدينه السماويه. والله. وبس يعني دول اللي انت دخلتهم؟ يعني دول الشمال، وفي اجادير ومراكش دخلتش فاس؟ فاس ومكناس وافران. صحيح. ايوه. انت قلت لي دورتها كلها ومره واحده نسيت يعتبر. لا دول لا، اساس مكناس، فاس، افران بالترتيب. ما رحت الحاجب. الحاجب دي على يعتبر قبل افران. قبل افران على الطريق. ومشيت مولاي يعقوب في فاس. مشيت في الصحراء العيون بس. لكن انا نفسي امشي. ده انت مشيت لاماكن انا نفسي امشيها. انا نفسي ادخل العيون، نفسي ادخل الدخله، نفسي ادخل اجادير. قول يا اخويا، السويره. راكبني البلد يا اخويا. والله بجد، والله في حاجات انا هتجنن وادخلها، بس هي الظروف بس مش اكتر. ممكن. لكن انا صراحه بيبقى عندي واحد الجاذبيه، وواحد التعطش. حتى كل مره لما باجي مش بمل من هذه المدن. يعني انا ممكن اروح مراكش في نفس المكان، ساحه الفناء، واكون شفتها قبل كده ممكن مره واثنين وثلاثه، وبحس ان هي جديده بالنسبه لي. بس اكيد في، يعني مثلا انا عارف ان مراكش مشهوره بساحه الفناء، لكن اكيد فيها مناطق ثانيه. حديقه ماجوريل والمناره. انت حافظ. والله حافظ اكتر مني. لا انا بذكرك مثال، ان هو يعني انت بتشوف هذه الحاجه شفتها 5 مرات ما بتملش منها. يعني انت واصله لك الفكره. حبا في الحاجه دي نفسها انت ما بتملش منها.
تشوفها مره واثنين وثلاثه وكانك شفتها اول مره، لكنها جديده بالنسبه لك. ودي شهاده قدام ربنا. انا نيشه يعني انا لما بتكلم وانت راجل صعيدي زيك، انت لا عارف ان استناني، الصعيده الناس لما الواحد بيتكلم عن جمال حاجه وعشقه الحاجه يقول لك ده طبال، ده لا. بيطبل. صافي سير تصبل. صافي سير. يعني مش انا لوحدي يعني. صحيح. وبعدين انا اقول لك حاجه، يعني هو التطبيل المفروض بيكون ليه مقابل. ايش المقابل ديالنا احنا حب في البلد. يعني البلد، يعني احنا المفروض، احنا اكيد البلد بتدينا وبنعطيها، بتدينا السحر الطبيعه والجاذبيه، واحنا بنديها اللي احنا بنقدر عليه. احنا بنيجي البلد ونتفسح وننشط السياحه ديالها، تمام. دي حاجه، فاكيد المغرب مش محتاج ان احنا نطبلها. ديما مغرب. يا واد انت الواد ده حافظ والله. حافظ وفاهم. طب احنا دخلنا في منطقه المدن. تقدر تديني نبذه سريعه عن الماكله المغربيه؟ اخويا راك الماكله المغربيه نمبر 1. دي معروفه. دي معروفه. دي معروفه. أنا تبارك الله تبارك الله، الله اكبر، باين عليك ان انت راجل اكيد. بص في فرق. بنخدم على نفسنا. لا وكمان انت في الغربه. فانا عارف اللي في الغربه، بص هو ما عندوش يعني، هو الموبايل، الخدمه، الاكل. صحيح. انت يعتبر دوست واحد الخدمه في السعوديه، فانت عارف. انا عارف الدنيا ماشيه ازاي. انا بالنسبه لي اول ما بدخل على طول بيبقى في اهداف ساميه كده. احب اسمع الاهداف. الاهداف دي اضرب طاجين على طول باللحم والبرقوق. ده اساسي. غيره الطنجيه المراكشيه يا اخويا. غير هذه لحمه الخروف الملكي المشوي، هذا اللي عند سهل الفيلا. غيره الفطار الشمالي، وما ادراك ما الشمالي. الشاي بالنعناع. مش ايه. لا واعر بالذات. والاكل الفاسد تبارك الله. الاكل الفاسد. خليعه. انت حافظ. كمل يلا. كل اللي تعرفه قوله. وطبعا بكل انواع بقى الطاجين اللي موجوده هناك. يعني صراحه انا عجبني الاكل الفاسي، لان ليه نكهه خاصه كده، يعني في طريقه تحضيره، في طعمه. صراحه في اي مطعم، اي بلاصه انت بتمشي لها بتلاقي الطعم نفسه بنين. زوين. بنين؟ انت وصلت البنين. يعني ايه ده؟ طب وايه تاني من الاكل؟ طبعا انا نسيت اهم حاجه انا بحبها. في الفطار البغرير لا غيره. في اكله كده معروفه. في اكله اكله مغربيه معروفه كده، انا بحبها عن نفسي. انا بحبها وليها تاكلها بكذا حاجه. في كاين الكسكس. لا. وفي كاين وفي السفه. السفه واعره بالزاف. لا. وكاين كان البسطيله. ايوه هي دي يا عم. البسطيله بالحوت. بسطيله الحوت كان عملت عليها. دي واعره بالزاف. انا اول مره اكلت بسطيله الحوت، انا قلت لكم قبل كده اكلتها في وجدي. اكلت اخويا الدجاج المحمر. طبعا. ادي يقولوا مغمر او اسمه نسمه الدجاج. لا انا ما اعرفش يعني اللي هو في الاعراس، اللي كيدروه في الاعراس. اكلته بس انا مش فاكر. لا ليه اسم، ليه واحد الاسم دجاج مغمر، او ادي مغمر بالتتبيله دياله كده. مغمر. هم هيقولوا لنا. مش هيسيبوني. اوكي تمام. طب وايه اكل تاني؟ غير البسطيله وطبعا الفطار المعتاد يعني. ادي الجبنه البلدي دي، او بيسموها البلدي، او تقريبا اللي يعني انت مالكش اي خدمه هنا؟ بتيجي بتاخد اجازتك كل سنه بتقسمها ما بين اهلك في مصر، وان انت تتفسح في المغرب؟ اكيد دي حاجه اكيد 100%. وحبا في معلش قبل ما انسى، قلت لي اول واحد دخلك المغرب كان مغربي. كان مغربي ومن اجادير. خالد تحياتي ليك يا ابن بلدي. انت بالنسبه لي ابن بلدي، مصري ومغربي. حتى لو ما دخلتش مصر، ومرحبا بيك في بلادك التانية مصر، وعلى راس انا بقى بعد كده ابقى امشي لعلي. بس كمل، لان انت تخلي علي يحب بلادك كده، دي حاجه قسما بالله ما تتوصفش والله. كمل. هو كان الخيط، هو الدرجه الاولى ان دخلني البلد دي. وبصراحه لما دخلت يعني
ما شاء الله، واو يعني. امسك الخشبه، هو قال ما شاء الله. انا قلت ما شاء الله. ايوه ماشي، احنا بنقول امسك الخشبه. ما شاء الله. يعني المغرب صراحه جاذبه. قول لي قول لي قول لي ايه اللي سريعا كده يعني، ايه اللي مثلا ايه اللي شفته تاني يشدك تخليك؟ طبيعه المناخ. انت بتعيش الاربع فصول في واحد اليوم. اقسم بالله انا حضرتها والله. اقسم بالله انا حضرتها وانا راجع من وشده. على الطريق حضرت 4 فصول صحيح في يوم واحد. انت بتمشي يعني، انا مثلا رحت مكناس، فاس، افران، ثلاث مدن باجواء مختلفه. الصباح مكناس الجو حر، من ورا العصر الجو شويه بارد في فاس، رحت افران تلج. ايوه ما اكيد. فانت بتعيش، وممكن في نفس اليوم يعني في مراكش الصباح بتلاقي حر. انت تعرف بيقولوا ايه على افران طيب؟ سويسرا العرب. سويسرا المغرب، سويسرا العرب والله. والله سويسرا العرب فعلا. وسويسرا المغرب هو من انظف المدن، وصراحه يعني الجو بتاعها هادي. انا جالي تخلف اقسم بالله، انا ما انساش الفيديو عندكم. انا الفيديو ده من اوعر الفيديوهات اللي انا عملتها في افران. والله انا واحد من الناس دخلت البلد، اول ما دخلت التلج عمال بيطير قدامي، كان في مطر مره واحده بقى تلج. والبلد كلها بيضه، انا اتخلعت. لا صراحه تحفه. وبعدين يا حاج احمد، يعني انت من الناس اللي كتعشق المغرب، ونحن من المتتبعين ديالك والفانز ديالك، وما نعجبش المغرب. كده هيقولوا بيطبل. كده هيقولوا بيطبل. لا حشاك. حتى انا ممكن اكون قلتها في السوشيال ميديا ان انا بعشق المغرب، ومن المعجبين ديالك، يعني من المحتوى الكوميدي اللي انت بتقدمه. وكمان يعني ما شاء الله عليك متزوج مغربيه، ونحن نتمنى. ده حسن ولا ايه؟ لا مش حسن. انت بتطلب ايه يا عم؟ انا جاي اجوزك على المباشر ولا ايه يا عم؟ انا لسه بقول لهم الراجل ما يعرفش حد. انت تعرف حد هنا يا قد؟ خاف عليا؟ ماشي. لكن نعرف اصدقاء من الشباب يعني، وبنتقابل معاهم بس خلال الفترات يعني كل مثلا رحله بتعرف على حد عن طريق السوشيال، عن طريق الواقع هنا بشوفه. تمام. زي مين كده؟ قول لي اسماء كده نبعت لهم التحيه. من الشمال محمد من تطوان. محمد عفش الكينيا، اصل هنا بالكينيا. محمد ابو ماهر. ابنه اسمه ماهر ويحيى. يعني دي مش الكينيا بس ماشي. وفي رضوان قارئ مميز، الشيخ رضوان. وكان بالذات يعني بصراحه، حتى عشان ما انساش حد. عشان ما حدش يزعل. كبيره ليهم، لاصحاب علي، لاصحابي في كل مكان في مدن المغرب كامله. انت كده خلاص سليت الاجازه هنا في المغرب وراجع بحالك. بصراحه زعلان والله. زعلان ده منظر واحد كده زعلان. فرحان انا. بس انت مبسوط يعني؟ مش انا مبسوط عشان انا بتكلم عن المغرب. بس انا مبسوط عشان بتكلم. اعطاني العصير. كاس كبير يا اخويا. لا تبارك الله عليك يا خالد، والله ما قصرت. لا خالد انت متابع. طب غير خالد يعني انت متابع يعني بتشوف في المغرب من وانت في السعوديه او من انت في مصر عن طريق حد، عن طريق حاجه؟ لا هو خلي بالك، هو خالد كان خدام معايا وداز واحد السنه وخلاص هو سافر اوروبا. يعني هو ما خلاص يعني بقى التواصل عن طريق السوشيال ميديا. فهمتك. تمام. لكن هو يعني وداني للسحر والجمال بتاع الطبيعه بتاع بلده، خلاني اشوفها. فلما شفتها خلاص بقى يعني وسعوا لي الطريق. ايوه فهمت. كل مره بدات تنطلق. بدات انطلق. 6 سنين 6 مرات. في خلال يعني 6 مرات في خلال 6 سنين 7 سنين كان دوز الاجازه وننزل. كانت تجيني التاشيره بتاع المغرب، ببص لها كده وكاني يعني حاجه كبيره، وهذا نهار كبير بالزفحه نيجي المغرب. هذا نهار طربوزي، نهار مزعبط بالشمالي. والله انا ما اعرفها. والله انت كاين في المغرب. شوف بقى هيخلوها هيطلعوا عليا. يطلعوا عليك يا اخويا، انا مالي. انت مالك؟ والله سايب عليك اللي وراك دي. مين دي؟ ايه ده يا صاحبي؟ مش عيب الكلام ده؟ هذه المسخوطه. والله يا علي انا اتشرفت بيك اقسم بالله. انا مش عايز اطول على الناس. حاجه جميله قوي لما تشوف حد من ولاد بلادي او حد من جنسيه اخرى غير المغرب يخش البلد اللي انا كان احمق عليها، بعيد عن جوازي بالمغربيه او ان بنتي مغربيه. ربنا يعلم انا بعشق المغرب ازاي. فلما الاقي حد من ولاد بلادي بيحب المغرب زي ما انا بحبها، دي حاجه تفرحني جدا. انا هسيبك لو عايز تقول حاجه عشان دي فرصتك. عايز تقول حاجه قولها
عشان نقول لهم اتهلوا في راسكم. فانت شوف بقى. انا اقول لكم تمام كلمه حق، تمام، ان احمد زيدان بيحب المغرب، دي حاجه انا بشوفها بعناية، تمام. الحاجه الثانيه ان ربنا عالم ما في داخلي، يعني انا ما بقولش عشان خاطر مثلا محتاج حاجه من المغرب او من حد او كده، ان انا بعشق المغرب، بعشق المكان وارتباطي بالمكان عشان عشق بالمكان وليس بالناس. يعني ربما الناس كاين كده وكاين كده، كان كما تقولوا انتوا كاين الخايب وكاين الزوين، لكن انا بعشق البلاصه المكان، عشان كده اتعلقت بالمكان. ان شاء الله ديما الرايه مرفوعه، وديما مصر، ديما مغرب، وديما نحب المغرب، تمام، وانتم في القلب. يا واد انت شفت، انا هبتدي اشك فيه بعد الحته دي. نشوفكم على خير، تهلوا في راسكم. ها، السلام عليكم.